مع جوم مبعترة عليا الزمن افترى عم بحبس برسمة اتحررت حاولت تهرب من دفترة مجروح هالوصف ترى بين ضحكة وحزن وشفترة عم التقط حطب رطب من الدم وارميه بالمجمرة على وعسى حافظ عشعلة احلامي وامالي الشعلة القلب والعقل عم يحطوا تنافر احكامهم مختلفة ومتزعلة لك فرجيني هل من الممكن تتفادى مرارة الدمعة اللي نازلة مشاعر باطلة هلوسي قاتلة وردة مهداد لسافلة دورت وين المطلون فوقعت بين قوسين الظنون غرقت تحت بير ملعون عملت سوفت وير للكون جحقت السفير ضمت السكون غيرت المصير حررت السجون عرفت شر الخير شو بيكون برد ابو شوق كانون شايل السلم بالعرض حتى استمتع بالعرض لا بقى تحلف بالعرض ما بصدقك حتى لو تبلع الارض زمن يا باطل القرض ملا ابك للاصل لحتى يحتال ويسحب قرض الايد اللي مدت وخرب كما تدين تدان لو كان في عدل بالدنيا ما عملوا كفين للميزان حسنوا بالعرض مشان مجتمع اكثر من فيلم هندي كله اخذ فيها دور شاروخ خان كما تدين تدان من حجة مكر غضب جد عرف ترجت فكر لبهجة عبر سلوا بالعرض مشان من قصة نهر لغزة غدر لكزة قهر لعزة قبر ولو أنا كوكب الأرض قد فنى من كل زمان وكل مكان اختفى في العدم واقتلع من كل مجرة وكل الأكوان سقط سهوا في أحد الثقوب السوداء فناه الفضاء صدمه ليس دمره عن بكرة أبا محتواه من غباء عدتم مساء عدتم متسائل عن كم المسائل السائل عادم الكيسي عادم إبليسي عادم تعيسي وتلاشت خاطر عبالي خاطر بحالي خاطب الغوالي بجملة بعمرك ما تعطي إيميل للي نفسه أدنى من رجل النملة ما في أحلى من صفاء الأذهان باعتباره صفاء القلوب أوهام كذب جوي لف وروآم ما بتواتيني جماعة اللف ودوران وجب مصاب بشدة فرط أدمان موسيقي حاد مستعصي روحي السبب عشت بالمكان الغلط بالزمان الغلط بيجو مزود بأعلى شحنات الغضب خلاص ما بقى في ندم لا حتى يتصفى كلامي لخنازير الصراع صفى بنص قصتك محبوكة بتغص سردتك مفتوكة نس أقوالك مشكوكة هيك كس أمك منيوكة كما تدين تدان لو كان في عدل بالدنيا ما عملوا كفين للميزان حسلوا بالعرض مشان مجتمع أكثر من فيلم هندي كله أخذ فيها دور شاروخ خان كما تدين تدان من حجة مكر ضد جد عر ترجت فكر لبهجة عهر سلم بالعرض مشان من قصة دهر لغزة غدر لكزة قهر لعزة قبر قل وقت تشوف ظلي كسوف كلي عايش بالظلال مستأصل غضروف الملة بتكفيني القلة فيك مسلي بتزني فيك زلة بيجا فيك غلة اخشع على هراءك للا شيء فيك تصلي ذنبي اني صوت المنطق في بلاد العقول الساذجة صدق مو مشكلتي اذا عقلك تالف ضعيف المعالجة تعديت العادات اللي اعتدت عالدعوة اللي رفعتها بمحكمة الدنيا اللي حكمت علي بالظلم فصارت كلماتي عن التقاليد والقانون خارجي لا تعمل لي ابن شارع شبرية وبلطة بياخذ بالعطة ناموسك ناموس طابطية فسفوس دولة جلموع سلطة اجا حكى دين دعا دعوتين طلع اللعين شغل دواوين مو بس بوجهين عملات قرنين بيبيع امه بالسيجارة وحبتين ليش بلعت ريقك جسمك مثل الشوك اشعر لا تسأل مجرب ولا تسأل حكيم اسأل ازعر بين اصيل موجب سكرت ولا هزيل ملعب وقط على حبالي الصوتية عما بنشر غسيل شعب منحط كما تدين تدان لو كان في عدل بالدنيا ما عملوا كفين للميزان حسلهم بالعرض مشان مجتمع اكثر من فيلم هندي كله اخذ فيها دور شاروخ خان كما تدين تدان من حجة مكر غضب جد عرف درجت فكر لبهجة عهر سلم بالعرض مشان من قصة دهر لغزة غدر لكزة قهر لعزة قبر